انت مش محتاج تعمل اي حاجه خارجه عن القانون. انت وراك البلد كلها، انت معاك كل حاجه، انت خلاص. الناس دي حتى عيني فشلت النهارده قدام الامم المتحده انها تعمل التجمع بتاعها. صح. ده حتى انا بالمناسبه الوزير نبيل فهمي يوم السبت راح يلقي كلمه مصر. انا بدعو كل اخواننا المصريين والعرب اللي في نيويورك، معلش ضيع ساعة من وقتك يوم السبت. دعيناهم امبارح، دخل مجلع وقال التجمع فين وكل حاجة. ده شيء عظيم جدا. انا بدعو كل الناس اللي بتسمعنا وكل الناس اللي بتحب بلدها يوم السبت، كل الناس اللي موجودين في نيويورك الساعة 8 الصبح شارع 47 يكونوا موجودين امام مقر الامم المتحدة. فاللي انا بس بقوله يا جماعة انه انت مش محتاج بقى، مش محتاج تعمل اي حاجة زيادة ولا تزود ولا تضايق ولا تعمل ولا تتطرف ولا اي حاجة. انت قوي، انت الكسبان، انت الاقوى، انت الحاكم. ولذلك امشي في طريقك قانوني، مشي القضايا بتاعتك، اعمل قوانينك بتاعت السجن محترمة زي ما هي، الناس كلها تتعامل كويس، البلد كلها ما فيهاش يبقى لا خيار ولا فقوس. هو ده 30/6 اللي انا فاهمه. خلينا نطلع فاصل اعلان. رجعنا لحضراتكم مرة تانية. في الفاصل كنت بتناقش انا وعمرو في من سيكون رئيس مصر القادم. خلينا ناخد بس طيب التليفون ده بيقولوا لنا معانا نبيل مجلع من نيو جيرسي. اهلا نبيل. استاذ عمرو، ازيك يا استاذ عمرو؟ ايه الاخبار؟ جاهزين ليوم السبت ولا لا؟ ده انا عندي ليك خبر اكسكلوزيف لعمرو اديب. بس يا استاذ عمرو لسه واصلني من راجل بصراحه هو صاحب المجهود اللي بيقوم معانا بكل حاجه، المستشار ماجد رياض في نيويورك، اللي هو مول الحملة بتاعت يوم مصيرة واشنطن. طلعنا بتاع 20 اتوبيس وهو اللي مول كل حاجة بصراحة. دي اول حاجة اقولها لك. عندنا 10 فنانين جايين، الاستاذ حسين فهمي العظيم والفنانة يسرى والاستاذ جمال عنايات من عندكم، وجايين سيادة اللواء سامح وعماد جاد. دول في 10 من البيست سيكر هيبقوا معانا واقفين في المسيره يا استاذ عمرو. طب كويس والله. دول يعني دول مش قيموا مسيره، دول يقوموا نيويورك كلها. بس لو عمرو اديب معانا بردك كانت هتبقى فيلم. ده والله لسه في دماغي اخد الطياره واجيلك ان شاء الله. انما البركه في الناس اللي معاك. قول لي طب النهارده الجدول ايه؟ قول للناس الجدول ايه عشان يبقوا عارفين يجتمعوا فين والجدول ايه. انا هقول لحضرتك الجدول ايه يا استاذ عمرو. الجدول يوم السبت باذن الله انا بعته لك على الفاكس، بس هقوله لك الساعه 8 من بيرجن افنيو هيكون الاتوبيسات بتاعتنا طالعه عشان نوصل بدري، وهو العنوان 835 بيرجن افنيو. والبارك بتاع العربيات بيبقى ببلاش يوم المسيره بصراحه، لان البارك بيخص مبنى اجتماعي تبعنا، فبيعملوا اليوم دوت في اي مسيره ببلاش يا استاذ عمرو. طب ده شيء جميل. طب قول لي ايه اللي حصل النهارده؟ حصل اي مظاهرات النهارده؟ احلى خبر ليك بردك يا استاذ عمرو عشان انت بقيت حبيبي بصراحه. الله يخليك. انا كنت هناك ورحت اتفرج، المسيره فشلت، ما حضرش بتاع 14 نفر منهم وروحوا بعد كده وما حصلتش اي حاجه قدام الامم المتحده. النهارده تذكرهم باني بعد كده طلعوا على القنصليه زي ما دي كانوا يعني شادين لها شده جامده قوي ال 19 واحد دول. ده الشده يا استاذ عمرو هم عاملينها يومنا احنا يوم السبت، بس ربنا بردك بالناس المجموعه اللي جايه، والمفاجاه تكون حضرتك تكون موجود معانا يا استاذ عمرو. هي ديت بتاعت الفوره اللي انت بتقول عليها، صدقني يا استاذ عمرو. ان شاء الله يا مجلع. شكرا ليك يا حبيبي. اهو عايزين ايه تاني؟ عايزين ايه تاني اكتر من كده؟ بره التغيير حصل وفي مصر التغيير هيحصل. عشان كده انا بطلب انه البلد ديت هم كل اللي واقفين له بره وجوه وعندنا وبتاع حقوق الانسان عشان كده بيترجم بره بمعاني عندهم في وجدانهم هم بشكل غلط، متأصل جدا جواه وبيأثر فيه وكل الحاجات دي. ولذلك انا بقول كده في هذا الوطن، انت قوي، انت مش محتاج تعمل اي حاجة خارجة عن القانون. انت وراك البلد كلها، انت معاك كل حاجة، انت خلاص. الناس دي حتى عيني فشلت النهارده قدام الامم المتحده انها تعمل التجمع بتاعها. صح. ده حتى انا بالمناسبه الوزير نبيل فهمي يوم السبت راح يلقي كلمه مصر. انا بدعو كل اخواننا المصريين والعرب اللي في نيويورك، معلش
ضيع ساعه من وقتك ده يوم السبت. عناهم امبارح دخل مجلع وقال التجمع فين وكل حاجه. ده شيء عظيم جدا. انا بدعو كل الناس اللي بتسمعنا وكل الناس اللي بتحب بلدها يوم السبت كل الناس اللي موجودين في الساعه 8 الصبح شارع 47 يكونوا موجودين امام مقر الامم المتحده. فاللي انا بس بقوله يا جماعه انه انت مش محتاج بقى، مش محتاج تعمل اي حاجه زياده ولا تزود ولا تضايق ولا تعمل ولا تتطرف ولا اي حاجه. انت قوي، انت الكسبان، انت الاقوى، انت الحاكم. ولذلك امشي في طريقك قانوني، مشي القضايا بتاعتك، اعمل قوانينك بتاعت السجن محترمه زي ما هي، الناس كلها تتعامل كويس، البلد كلها ما فيهاش يبقى لا خيار ولا فقوس. هو ده 30/6 اللي انا فاهمه. خلينا نطلع فاصل اعلان ونرجع تاني، ابقوا معانا. بنتعب والله. رجعنا لحضراتكم مرة تانية. في الفاصل كنت بتناقش أنا وعمرو في من سيكون رئيس مصر القادم. خلينا ناخد بس طيب التليفون ده بيقولوا لنا معانا نبيل مجلع من نيو جيرسي. اهلا نبيل. استاذ عمرو، ازيك يا استاذ عمرو؟ ايه الاخبار؟ جاهزين ليوم السبت ولا لا؟ ده انا عندي ليك خبر اكسكلوزيف لعمرو اديب بس يا استاذ عمرو. لسه واصلني من راجل بصراحه هو صاحب المجهود اللي بيقوم معانا بكل حاجه، المستشار ماجد رياض في نيويورك، اللي هو مول الحمله بتاعت يوم مسيره واشنطن. طلعنا بتاع 20 اتوبيس وهو اللي مول كل حاجه بصراحه. دي اول حاجه تقولها لك. عندنا 10 فنانين جايين، الاستاذ حسين فهمي العظيم والفنانه يسرى والاستاذ جمال عنايات من عندكم، وجايين سياده اللواء سامح وعماد جاد. دول في 10 من البيست سيكر هيبقوا معانا واقفين في المسيره يا استاذ عمرو. طب كويس والله. دول مش هيقوموا مسيره، دول يقوموا نيويورك كلها. بس لو عمرو اديب معانا بردك كانت هتبقى فيلم. ده والله لسه في دماغي اخد الطياره واجيلك ان شاء الله. انما البركه في الناس اللي معاك. قول لي طب النهارده الجدول ايه؟ قول للناس الجدول ايه عشان يبقوا عارفين يجتمعوا فين والجدول ايه. انا هقول لحضرتك الجدول ايه يا استاذ عمرو. الجدول يوم السبت باذن الله انا بعته لك على الفاكس، بس هقوله لك الساعه 8 من برجن افنيو هيكون الاتوبيسات بتاعتنا طالعه عشان نوصل بدري. وهو العنوان 835 برجن افنيو. والبارك بتاع العربيات بيبقى ببلاش في يوم المسيره بصراحه، لان البارك بيخص مبنى اجتماعي تبعنا، فبيعملوا اليوم دوت في اي مسيره ببلاش يا استاذ عمرو. طب ده شيء جميل. طب قول لي ايه اللي حصل النهارده؟ حصل اي مظاهرات النهارده وقت احلى خبر ليك بردك يا استاذ عمرو عشان انت بقيت حبيبي بصراحه. الله يخليك. انا كنت هناك ورحت اتفرج، المسيره فشلت، ما حضرش بتاع 14 نفر منهم وروحوا بعد كده وما حصلتش اي حاجه قدام الامم المتحده. النهارده تذكرهم باني بعد كده طلعوا على القنصليه زي ما دي كانوا يعني شادين لها شده جامده قوي ال 19 واحد دول. ده الشده يا استاذ عمرو هم عاملينها يومنا احنا يوم السبت، بس ربنا بردك بالناس المجموعه اللي جايه، والمفاجاه هتكون حضرتك تكون موجود معانا يا استاذ عمرو. هي دي بتاعت الفوره اللي انت بتقول عليها، صدقني يا استاذ عمرو. ان شاء الله يا مجلع. شكرا ليك يا حبيبي. مصر شالت فوق طاقتها يرضي مين؟ فين شبابها وفين ولادها المخلصين؟ مصر شالت فوق طاقتها يرضي مين؟ فين شبابها وفين ولادها المخلصين؟ يا مصريين ايه جرالنا ايه؟ امتى هنفوق كلنا من اللي احنا فيه؟ بلدنا بتضيع مننا نستنى ايه؟ ايه في حياتنا هم منها نخاف عليه؟ يا مصريين ايه جرالنا ايه؟ امتى هنفوق كلنا من اللي احنا فيه؟ بلدنا بتضيع مننا نستنى ايه؟ ايه في حياتنا هم منها نخاف عليه؟ مصر شالت همها وهم الزمان والحوها قبل ما يفوت الهوى.
شالت همها وهم الزمان والحوها قبل ما يفوت الأوان. يا مصريين ايه جرى المدين امتى هنفوق كلنا من اللي احنا فيه؟ بلدنا بتضيع مننا نستنى ايه؟ ايه في حياتنا هم منها نخاف عليه؟ يا مصريين ايه جرى المدين امتى هنفوق كلنا من اللي احنا فيه؟ بلدنا بتضيع مننا نستنى ايه؟ ايه في حياتنا هم منها نخاف عليه؟ مصر شالت فوق طاقتها يرضي مين؟ فين شبابها وفين ولادها المخلصين؟ مصر شالت فوق طاقتها يرضي مين؟ فين شبابها وفين ولادها المخلصين؟ يا مصريين ايه جرى المدين امتى هنفوق كلنا من اللي احنا فيه؟ بلدنا بتضيع مننا نستنى ايه؟ ايه في حياتنا هم منها نخاف عليه؟ يا مصريين ايه جرى المدين امتى هنفوق كلنا من اللي احنا فيه؟ بلدنا بتضيع مننا نستنى ايه؟ ايه في حياتنا هم منها نخاف عليه؟ مصر شالت همها وهم الزمان والحوها قبل ما يفوت الأوان. مصر شالت همها وهم الزمان والحوها قبل ما يفوت الأوان. يا مصريين